ناكازاكي هذا يذكرني ما شفت بحياتي دمار بهالكبر وبهالوسع وبهالنكبة. هيدي نكبة وطنية، هيدي يعني مصيبة على لبنان. يعني ما بنعرف كيف بدنا نطلع منها، ما بنعرف. بهالأيام نحن كنا يا دوب نقدر نمشي. Hospitals are not only overwhelmed, we have 3 hospitals that are completely destroyed. We had to evacuate patients who were in those hospitals to other hospitals. لن يمر من دون حساب. سيدفع المسؤولون عن هذه الكارثة الثمن. هذا وعد للشهداء وللجرحى